الله الرحمن الرحيم. يقول تعالى مبينا لفضل القرآن وعلو قدره: إنا أنزلناه في ليلة القدر. كما قال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة، وذلك أن الله تعالى ابتدأ بإنزاله في رمضان في ليلة القدر، ورحم الله بها العباد رحمة عامة لا يقدر العباد لها شكرا. وسميت ليلة القدر لعظم قدرها وفضلها عند الله، ولأنه يقدر فيها ما يكون في العام من الآجال والأرزاق والمقادير القدرية. ثم فخم شأنها وعظم مقدارها فقال: وما أدراك ما ليلة القدر. أي فإن شأنها جليل وخطرها عظيم. ليلة القدر خير من 1000 شهر. أي تعادل في فضلها 1000 شهر، فالعمل الذي يقع فيها خير من العمل في 1000 شهر خالية منها. وهذا مما تتحير فيه الألباب وتندهش له العقول، حيث من تعالى على هذه الأمة الضعيفة القوة والقوى بليلة يكون العمل فيها يقابل ويزيد على 1000 شهر. عمر رجل معمر عمرا طويلا نيفا 80 سنة. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. تنزل الملائكة والروح فيها أي يكثر نزولهم فيها من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام هي أي سالمة من كل آفة وشر، وذلك لكثرة خيرها. حتى مطلع الفجر أي مبتداها من غروب الشمس ومنتهاها طلوع الفجر. وقد تواترت الأحاديث في فضلها، وأنها في رمضان وفي العشر الأواخر منه، خصوصا في أوتاره، وهي باقية في كل سنة إلى قيام الساعة. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف ويكثر من التعبد في العشر الأواخر من رمضان رجاء ليلة القدر، والله أعلم. ذكر المصنف رحمه الله في هذه الجملة تفسير السورة السادسة من طرفي المصحف الشريف، وهي سورة القدر، والمواضع المحتاجة للتقرير عليها 6. في الموضع الأول قوله: وذلك أن الله تعالى ابتدأ بإنزال القرآن في رمضان في ليلة القدر، انتهى كلامه، أي بإنزاله مكتوبا جملة إلى السماء الدنيا، أي بإنزاله مكتوبا جملة إلى السماء الدنيا، لا بإنزاله على نبينا صلى الله عليه وسلم متلوا مقروءا، لا بإنزاله على نبينا صلى الله عليه وسلم متلوا مقروءا. ففي سنن النسائي الكبرى بإسناد صحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: أنزل القرآن جملة إلى السماء الدنيا. أنزل القرآن جملة إلى السماء الدنيا في ليلة القدر، في ليلة القدر، انتهى. فهذا هو الإنزال المذكور في رمضان، أنه وقع بإنزاله مكتوبا جملة من اللوح المحفوظ إلى السماء الدنيا، لا بإنزاله على نبينا صلى الله عليه وسلم. فإنزال القرآن نوعان: أحدهما إنزال مجمل كتابة، والآخر إنزال مفصل تلاوة. إنزال مجمل كتابة، والآخر إنزال مفصل تلاوة. فالأول هو المذكور في هذه السورة، والثاني هو الذي ذكر في المواضع الأخرى التي ذكر فيها إنزال القرآن، ومنه قوله تعالى: وأنزل عليك الكتاب والحكمة. والموضع الثاني قوله: وسميت ليلة القدر لعظم قدرها وفضلها عند الله، ولأنه يقدر فيها ما يكون، إلى قوله القدرية. ففيه أن اسم ليلة القدر وقع من جهتين: إحداهما بالنظر إلى تعظيم مقام تلك الليلة، بالنظر إلى تعظيم مقام تلك الليلة، فهي ليلة عظيمة القدر. والأخرى بالنظر إلى
وقوع التقدير فيها، بالنظر إلى وقوع التقدير فيها، بأن يقدر للخلق ما لهم فيما يستقبل من السنة القادمة من الآجال والأرزاق وغيرها من المقادير، وهما مذكوران في قوله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. فالمذكور في الآيتين هما الأمران معا، تعظيما لقدرها وإعلاما بوقوع التقدير فيها. والموضع الثالث قوله في تفسير قوله تعالى: وما أدراك ما ليلة القدر، أي فإن شأنها جليل وخطرها عظيم. انتهى كلامه. والخطر ايش؟ هو المنزلة والمكانة، لا يختص بما يتخوف ويسوء، فلا يختص بما يتخوف ويسوء. فإذا قيل إن لفلان خطرا فالمراد به منزلة ومكانة، سواء كانت في الخير أو في الشر. والموضع الرابع قوله: فالعمل الذي يقع فيها خير من العمل في ألف شهر خالية منها. انتهى كلامه. وأل في العمل عهدية، يراد بها عمل خاص، هو المذكور في قوله صلى الله عليه وسلم: ايش؟ من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فهو قيامها بالصلاة وتلاوة القرآن والدعاء فيها، لا مطلق العمل. وما يقع من استحسان للإكثار من الأعمال الصالحة المتنوعة في ليلة القدر غلط في فهم المراد الشرعي منها. فمن يؤقت تلك الليالي لأجل عمل يراد به إصابة الخيرية المذكورة فيها، بأن يطعم جائعا ويستر عاريا ويداوي مريضا ويتصدق على فقير ويبر والدا ويحسن إلى جار ويصل رحما، فكل تلك الأعمال غير مرادة فيها. فالذي يبقى تلك الليالي مريدا إصابة ليلة القدر في المسجد قائما تلك الليلة أو في غيره قائما تلك الليلة بالصلاة وتلاوة القرآن فيها والدعاء هو الموافق للمأمور به شرعا، لا من ترك القيام والصلاة والتلاوة وذهب يكثر الأعمال من الصدقة والإحسان والبر والصلة، فهذا معنى حادث لا يعرف عن السلف رحمهم الله. والموضع الخامس قوله: عمر رجل معمر عمرا طويلا نيفا 80 سنة. انتهى كلامه. والنيف هو الزائد، يقال ناف على كذا وكذا، أي زاد على كذا وكذا. فالألف شهر مدتها 83 سنة و4 أشهر، فهي تزيد على 80. وفي هذه الآية بتكثير هذا القدر إشارة إلى تصحيح طريقة كثير من أهل الحديث الذين يعدون المعمر من جاوز 80، إذ في هذه الآية الامتنان بهذه المدة: ليلة القدر خير من 1000 شهر، مع الحديث المروي في الصحيح: أعمار أمتي ما بين 60 و70، وقل من يجاوز ذلك. وهذا من الإفادات اللطيفة للعلوم الآلية
في الآيات القرآنية، وهو بحر لا ساحل له. ففي القرآن إشارات إلى مسائل تتعلق بالنحو أو بالأصول أو بمصطلح الحديث أو بالقواعد الفقهية بحسب ما يفتح الله عز وجل للمتكلمين فيه وفيها، أي في القرآن وفي تلك العلوم. والموضع السادس قوله في تفسير قوله تعالى سلام هي، أي سالمة من كل آفة وشر، وذلك لكثرة خيرها. انتهى كلامه، وهو مصير منه إلى جعل السلامة متعلقة بالخلق، وأنهم يسلمون من الآفات والشر فيها. والأكمل أن يكون معنى قوله تعالى سلام هي أي مسلم منها، أي مسلم منها. ومن دقائق الإفادات في غير المواضع المعهودات ما ذكره السهيلي في الروض الأنف، وهو كتاب في في السيرة، من الفرق بين السلام والسالم، من الفرق بين السلام والسالم، وأن السلام من سلم منه، وأن السلام من سلم منه، والسالم من سلم من غيره، من سلم من غيره. ويصدقه قوله تعالى يا نار كوني بردا وسلاما، فهو مسلم منها، فهو مسلم منها، فهو ليس وصفا للنار بأنها نار كاملة سالمة من كل نقص وعيب توصف به النار، لكن هو وصف لكون تلك النار مما سلم منها إبراهيم عليه الصلاة والسلام. وهو كلام حسن متجه، لا باعتبار كل ما ذكره هناك، فإنه ذكر فيها فروعا متعقبا فيها تتعلق بالمسألة، لكن باعتبار التفريق بين السلام والسالم الذي ذكرناه فهو قوي.